بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. مرحبا بكم في درسنا الثاني على الكهروستاتيكية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم. التمرين الأول: إذا قربت ساق أبونايت مشحونة بشحنة سالبة من كرة نخاع البيلسان غير مشحونة ومعلقة كما في الشكل، فانجذبت الكرة نحو الساق ثم ابتعدت، علل ذلك. طيب، هنشوف الرسم الأول. تشحن كرة نخاع البيلسان بشحنة سطحية بالحث، يعني بتستقر على سطحها، وبتكون طبعا هذه الشحنة بالتأثير، يعني الطرف القريب هذا عليه شحنة موجبة مقيدة، هذا الطرف عليه شحنة سالبة حرة. نتيجة لأنه هذه الشحنة أقرب إلى الساق، فبتكون قوة الجذب أكثر من قوة التنافر، فتنجذب نحو الساق. لاحظ، انجذبت نحو الساق. أول ما بتلامس الساق تكتسب منها نفس نوع الشحنة، إذا بنتقل إلها بصير شغلة اسمها الشحن باللمس، يعني جزء من شحنات الساق ستنتقل إلى الكرة ثم تتنافر معها، أمر طبيعي لأنه نفس نوع الشحنة، فتتنافر بهذا الشكل. هذا أفضل شيء لتوضيح التعليل هذا. طيب، التمرين الثاني: الشكل يبين الكرات الثلاث موصلة وغير مشحونة، يعني معدنية، والجسم المشحون بشحنة موجبة بالقرب منها كما في الشكل. فإذا أبعدت الكرة باء فحدد شحنة كل كرة. هاي الشكل. الآن اللي صار هذا مشحون بشحنة موجبة مؤثرة، إذا الطرف القريب هيكون عليه شحنة مخالفة مقيدة اللي هي السالبة، والموجبة هتبقى لأبعد مكان ممكن اللي هو على جيم، بينما باء مش هيكون لها شحنة. لذلك هيكون الآتي: ألف مشحونة بشحنة سالبة، باء ليس لها شحنة، جيم لها شحنة موجبة. طيب، التمرين الثاني: الشكل يبين الكرات الثلاث موصلة وغير مشحونة، يعني فلزية يعني، والجسمان المؤثران مشحونان متماثلان بالقرب منهما كما في الشكل. فإذا أبعدت الكرة باء حدد شحنة كل كرة. هو نفس الفكرة بس أضفنا عليها مؤثر من الجنب الآخر. شوف، إذا هنا على الموصل ألف بتتكون شحنات موجبة مقيدة، الشحنات السالبة الحرة هتروح على باء، وجيم هتتأثر بشحنات سالبة تأثيرية، إذا هتتأثر هنا بشحنات موجبة مقيدة، وشحناتها السالبة الحرة هتروح على جيم، إذا جيم أخذ الشحنة السالبة من الطرفين. لو أبعدنا باء هتتكون عليها الشحنة السالبة، لذلك بده يصير الشكل كالآتي: ألف موجب، باء سالب، جيم موجب. تمرين 4: استخدمت ساق أبونايت مشحونة بشحنة سالبة لشحن كرة فلزية بثلاث طرق مختلفة كما في الأشكال الآتية. المطلوب الأول: في أي طرق الثلاث يتم انتقال الشحنة الكهربائية من ساق الأبونايت إلى الكرة؟ رقم 2: ارسم مخطط لتوزيع الشحنات على كل كرة. طبعا يتم انتقال الشحنات في حالة واحدة اللي هي التلامس، وهو رقم 3 هذا. إذن هنقول في الإجابة الكرة 3. طيب، السؤال 2: ارسم مخطط. هاي الرسم مخطط واضح، هذه صارت عليها شحنات سالبة كاملة، هذه صار عندها شحن بالتأثير، مفروض سالب وموجب زي الألف، لكن الشحنة السالبة الحرة تسربت إلى الأرض وبقيت المقيدة. أما هذه فهي موجب وسالب، شحن بالتأثير عادي. أوكي. 2: في أي الطرق الثلاث تصبح الكرة مشحونة بشحنة إضافية بعد إبعاد الساق عن الكرة؟ شوف هنا، أبعدنا الساق عن الكرة، هذا هتظل عليها شحنة لأنها أخذتها اكتسبتها اكتساب. في رقم 2 ما عليها الشحنة لأنها موصلة بالأرض، وأبعدنا الساق تتسرب كل شحنتها. هنا في 1 خلاص بتروح الشحنة وبترجع تتنظم الشحنات كما كانت بلا شحن. إذن الإجابة الكرة 3 فقط.
في أي الطرق الثلاث تشحن الكرة بالتأثير؟ 1 و2، لأنه رقم 3 بالتلامس، إذا الإجابة 1 و2. طيب ماذا يحدث للشحنة على الساق بعد إبعادها عن الكرة؟ يعني احنا الآن جينا في 1 أبعدنا الساق، وفي 2 أبعدنا الساق، وفي 3 أبعدنا الساق. في 1 هترجع الشحنة 0 لأنه هذه بس تأثير. في 2 بتظل الشحنة موجبة لأنه قطع الاتصال، لأنه احنا بنقول ماذا يحدث للشحنة على الساق بعد إبعادها عن الكرة؟ شحنة الساق، بتكلم عن شحنة الساق. شحنة الساق هتقل بسبب انه الكرة اخذت منه جزء، بينما في 1 و2 ما صارش اي شيء تغيير. اذا الاجابة نقول 1 و2 لا تتأثر، 3 تقل الشحنة. مظبوط. 3 او 5 عند قطع الاتصال مع الارض ثم ابعاد الساق عن الكرة. هاي الان احنا قطعنا الاتصال وأبعدنا الساق عن الكرة، هذه هتظل سالبة الشحنة لأنها أخذت جزء منها، هذه هتظل موجبة الشحنة لأنه أبعدنا الساق وصار فيش غيرها، هذه ما لها الشحنة. لذلك نقول أن 1 تكون شحنتها 0، 2 تكون شحنتها موجبة، 3 تكون شحنتها سالبة. تمرين 5، بالون مشحون بشحنة موجبة بشحنة كهربائية سالبة مقدارها 6 مايكرو كولوم، ما عدد الإلكترونات الزائدة عليه؟ سؤال بسيط، تطبيق على القانون. إن عدد الإلكترونات يساوي مطلق الشحنة على مطلق شحنة الإلكترون، بيقسمهم مع بعض بيطلع عندي 3.75 في 10 أس 13 إلكترون. ما الشحنة الكلية لعدد من الإلكترونات يساوي 7 في 10 أس 13، وعدد من البروتونات يساوي 4 في 10 أس 13؟ نجمعه. يعني القانون QE في N زائد QE في N، بس هنا لأنه سالب هنعطيه إشارة سالبة عشان إلكترون، وهنا موجب لأنه بروتون، جمع جبري، فبيطلع عندي الناتج سالب 4.8 في 10 والسالب 6 كولوم. يعني الشحنة الكلية صارت سالبة، يعني أيوة أي تصبح الشحنة الكلية سالبة. تمام. تمرين 6، يحتوي جرام واحد من النحاس على 9.48 في 10 أس 21 ذرة، وكل ذرة بها 29 إلكترون. ما عدد الإلكترونات في الجرام الواحد من النحاس؟ عدد الإلكترونات بيكون عدد الذرات في 29 اللي هو عدد الإلكترونات في الذرة، إذا بيطلع عندي 2.75 في 10 أس 23 إلكترون. ما الشحنة الكلية في هذه الكتلة من النحاس؟ طبعا الشحنة الكلية تساوي شحنة الإلكترون مضروبة في عدد الإلكترونات. عدد الإلكترونات 2.75 في 10 أس 23، وشحنة الإلكترون سالب 1.6 في 10 أس 19، لذلك الشحنة بتطلع سالبة 4.4 في 10 أس 3 كولوم. جسم شحنته الكهربائية تساوي سالب 3 في 10 أس 12 كولوم، يعني سالبة. ما عدد الإلكترونات التي سيكتسبها أو يفقدها الجسم لتصبح شحنته موجبة؟ كونه بدها تصبح شحنته موجبة معناته بده يفقد إلكترونات. هذا من الأول قبل ما أبدأ أحل نشوف الحل. أيوة، هنجمع الشحنتين مع بعض. 1.8 في 10 أس سالب 12 ناقص جمع، طبعا جمع جبري. ليش ناقص؟ لأن بدنا نشوف الفرق بين الشحنتين، فيطلع الشحنة موجبة اللي هي ناقص سالب 3 في 10 أس سالب 12، بيطلع عندي 4.8 في 10 أس سالب 12 كولوم. الآن بقدر أحسب عدد الإلكترونات، نقسمهم على بعض، بيطلع عندي 3 في 10 أس 7 إلكترون. إذا هذه عدد الإلكترونات التي فقدها الجسم المشحون بشحنة سالبة وانتقل إلى الشحنة الموجبة أيضا. تمرين 8، كرتان موصلتان متماثلتان، شحنة الأولى 2 في 10 أس سالب 6 وشحنة الثانية سالب 8 في 10 أس سالب 6. أيوة، حساب شحنة كل منهما بعد التلامس. طيب ما هم متماثلتين يعني مساحة سطحهم زي بعضها.
إذا هجمع الشحنات جمع جبري وأقسمها على 2. أوكي إذا هاي جمعت الشحنات جمع جبري وقسمت على 2، بيطلع شحنة كل واحدة -3 في 10⁻⁶ كولوم. طيب بما أن شحنة الموصل الأول أصبحت سالبة، وكان في الأول موجب، صارت سالبة، معنى ذلك أنها فقدت إلكترونات، أي أن الإلكترونات اتجهت من الموصل الأول إلى الموصل الثاني، على اعتبار الموصل الأول اللي هو كان -8، وانتقلت الإلكترونات منه إلى الموصل اللي هو 2 في 10⁻⁶. نحسب عدد الإلكترونات. هاي الشحنات -8 في 10⁻⁶ ناقص -3 في 10⁻⁶ على شحنة الإلكترون -1.6 في 10⁻⁻19، بيطلع عندي عدد الإلكترونات 325,000 في 10⁻13 إلكترون. تم بحمد الله وعونه، ونصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.